Ce challenge représente le prolongement naturel des réflexions engagées autour de notre thématique, Building the future of smart and sustainable industry. سميتي الشوفي معاذ، كندرس حاليا بالمدرسة المحمدية للمهندسين السنة الثانية، انا والصديق تجاني امين والسيدة تاعنا نسرين وكنزه، هما التلاميذ ديال السنة الاولى. المهم الحمد لله، بعد عمل شاق مع المجموعة توفقنا بفضل الله اولا اننا نفوزوا بالجائزة الاولى في المسابقة اللي نظمتها ال club EMI Industrial Club. والحمد لله كان هذا الشيء اولا الاصرار والعزيمه، وحتى كان واحد التعاون مشترك، ما كان حتى واحد ما كان كنحكروا على حتى واحد، كلشي كيعطي الراي ديالو والحمد لله. نعم، شنو بالنسبة للفرحه ديالكم اليوم، التتويج ديالكم اليوم؟ الحمد لله فرحان، هذه لابد، ممكن خصني ما خليش بوحدي، خص حتى هما يعبروا على الفرحة ديالهم. المهم كلشي مزيان الحمد لله.